اوكي، هذه هي الكاميرا اللي جبناها اوكي، بقدم لكم اللي هي الكاميرا اللي من كانون باور شوت G7x مارك 2. بما اني قررت اني افوت بعالم اليوتيوب، فاغلبية اللي بيعملوا فلوجز على الانترنت او على اليوتيوب او على السوشيال ميديا عم بيستخدموا كاميرا الكانون كانون باور شوت G7x مارك 2. اوكي، كل هاي القصص. هذه هي طبعا هذا الباكيت، تكون الكاميرا موجودة هون، الكاميرا موجودة هون وهيدا الهب للبطارية الكاميرا، وهيدا الشارجر تبعها. هيدا كمان إذا واحد عنده المخرج الكهرباء غير عندن، هيدي هون. اوكي، هيدي طبعا تعلق فيها العلاقة تبعت الكاميرا. هيدي هي الكاميرا، تقيلة على فكرة ومنها واو. هيدي هي الكاميرا كانون G7x كانون زوم لينس 4.2 XIS 8.8 to 36.8 millimeters 1.1.8 to 2.8. اوكي، تقيلة على فكرة الكاميرا، يعني عن جد مبسوط فيها، مندهش فيها. اوكي، هون نعمل اوكي رين فونك منيو. اوكي، طبعا الكاميرا قصدي الشاشة يعني تيجي فيها انه بتنفتح هيك بتصير. اوكي، شو مكتوب عليها؟ اوكي، هيدي هي هيك بكون شكلها. روعة فكرة، يعني مسكتها حلوة، براكتيكال بحسها. اوكي، طبعا هون الازرار موجودة عليها. طبعا هون بظن المايك، هون الاون والاوف الكاميرا، هون المود، في الاوتو مود، وفي التي في و اي في مانيوال ومود الفيديو والسي ان الاس سي ان والبي تي في اي في والام. اوكي، مسكتها رهيبة جدا الكاميرا، عن جد مسكتها حلوة. طبعا فيها واي فاي هون بظن. هون طبعا كمان هيدمي كيبل، فيك توصلها على الهيدمي كيبل. هون اليو اس بي كمان، هيدا الهيدمي هون، هيدا الواي فاي هون. اوكي، هيدا للفلاش، هيدا الواي فاي كمان. هون العلاقة هون. اوكي، هون الكاردز بتنحط من هون، والبطارية كمان. هيدا لوك، هيدا اوبن، هيدا بتحطها للستاند، الترايباد او كاميرا ستاند، شو ما بدكم سموه. كاميرا بتجنن، يعني من مسكتها كتير حلوة، عجبتني كتير. يعني انا بصراحة من الكومباكت كاميرا مش كتير يعني بحبهم،
بس ميزات هذه الكاميرا بتخليك انه تختارها عن جد. طبعا عليها اجماع كبير من كتير عالم انه من افضل الكاميرات اللي عملتها شركة كانون. ان شاء الله نبلش نعمل فيديوهات على اليوتيوب وتعجبكن وتنال رضاكن. بشوفكن فيديو جديد. شكرا كتير لمتابعتكم للكاميرا.